بونجور عليكم حبابي، بونجور حباباتي. اليوم قررت نتكلم على البواسون حقرناه شويه، ما هضرناش عليه بزاف. البواسون نبداو بالمرأة. البواسون المرأة هي مرأة حنينة، هي مرأة تحلم بزاف، تبغي تحقق الأحلام تاعها، تبغي اللي يسمع لها، تبغي اللي يتمشى معاها، تبغي اللي يحن عليها، تبغي اللي يتفكرها، تبغي اللي يرسل لها لي ميساج دو، تبغي لي بوتيت كيما قال لك لي بوتيت سوربريز، لي كادوات، غير ورده زرقاء ولا حمراء تفرحها. البواسون انسانه تبغي العائله تاعها. البواسون انسانه ما تبغيش لا روتين تاع الدار، تبغيش كل يوم تبقى سيقيها خمليها طيبيها ديريها منا. البواسون تبغي الاصدقاء وتبغي لا فامي وتسمع الأصدقاء، وعندها قلب كبير كبير كبير، تسمع وما تعياش، تسمع وما تملش، وتمد النصائح. البواسون إنسانة جدية، إنسانة تحلم بزاف، إنسانة عندها دي بروجي، تبع البروجي تاعها حتى لافان. ومن توصل لافان وما تحققش البروجي تاعها، تزعف في شويه مي تعاود دير بروجي واحد اخر. بصح شوالا الحاجه اللي ماشي مليحه في البواسون هي انها تبلعطك. تشوفها داخله المغازان تقول لك لا، باغ اكزومبل راني نقول لك ماشي قضيه تكذب. باغ اكزومبل انت تفهم من طريقه تاع اللي دارتها معاك، دير معاك جيست، ولا تقول لها باللي باغ اكزومبل ما بغيتش تحضري معايا، ولا ما رديتيش عليا، ما تقولكش نو، ماشي ديريكت، ماشي فرانش كيما نقولوا 100%. نو لا ما بغيتش نرد عليك باسكو كنت زعفانه، ولا نو نو نو. البواسون تقول لك نو، تعومك، تديك البحر تعومك، انت عومتها وهي تعومك. لا تقول لك لا، ماشي النيميرو تاعك، قلت لاهيه، و صام في بليزير اللي رسلت لي، اللي عيطت لي، ولا اللي يسمى تديك تعوم في الاوهام. هذا هو البواسون. البواسون ما يبغيش لا روتين. البواسون يتفاهم مع المراهقين بزاف، اللي عندها اولاد مراهقين تفاهم هي وياهم بزاف. بواسون مفاهمه تاعها الكبيره الكبيره. الكوبل راني نهضر عليهم، تفاهم مع سكوربيون، تتفاهم بزاف مع سكوربيون، مع الكونسير، مع الجدي، مع الليون. صافا 50 البواسون البروبليم تاعها ما تنجمش تتخذ القرارات. البواسون تبغي اللي يقيديها للامام، تبغي اللي ينصحها. باغ اكزومبل بيلي ولا كابريكورن، هادو كيما قال لك تبعهم يليق هي تبعهم، ماشي هما يتبعوها. باسكو بيلي والكابريكورن نعرفوهم باللي، والاسد تاني نعرفوهم باللي هما اللي ياخذوا القرارات، هما اللي يكونوا في الواجهه. بواسون تبعهم. البواسون مرا حنينه بزاف، و الي ترو زاتاشي لحبيبها ولراجلها، ما تسمحش. ميلا راح عليها تستناه يعاود يدير دوره ويولي، تعطيه دوزيام تخوازيام كاتخيام شونس. هذه دوها من عندي. البواسون فيدال لقلبها، الا قلبها بغى واحد ما من هذاك الانسان خدعها، تنجم تغمض عينيها، تنجم تقول لك دول نو، تسيب له لي زيكسكوز منا، بالك ماشي بصح، بالك انا كنت انا خسرت، بالك ديك المهم الاوهام اللي في راسها تدخلهم لك في راسك. هذه هي تديك تعوم كما يقولوا. وبواسون الراجل تاني يبغي عائلته، يبغي الاناقه، يبغي الشبوب، يبغي اللي قلشه. اتونسيون، بواسون الراجل ماهوش فيدال 100%، ماشي كاع خداعين. مي دي فوا لو كانت بواسون مع البواسون شويه صافا يتفاهموا، مي يليق شويه واحد فيهم يليق يرفد المنجل كيما نقولوا، سمعتوني. بواسون مع البواسون. الطفله اللي سقساتني قالت لي انا بواسون راجلي بواسون، يليق واحد فيكم يقيدي خوه، ويليق تتخذوا القرارات صائبه، واللي اللي تعرفوه فيكم كما قال لك اللي تعرفوه فيكم شويه خفيف ومخلق ومتسرع وماشي كما نقولوا لي ريزولتا تاع لي بروجي تاعو ماشي هو، ما تخليش الواجهه. اللي يقليكم فيكم شويه قافز وشويه انتيليجون، اللي هو ياخذ الواجهه. بواسون نيه،
هادي دوها من عندي. بواسون نية، وداير نيتو في كاع الناس، داير نيتو في الصحاب، داير نيتو في العائله، يتبعك مسكين وين ما تروح. البواسون 2020 ان شاء الله يا ربي غادي تخرج كما قال لك من الماء، ماشي معناتها تموت، لا، معناتها تبدل السيستم تاع حياتك. ويليق لك البواسون، يليق لك تبدل السيستم تاع حياتك، يليق لك شويه تقفز، نحي شويه من النيه تاعك، يليق لك تحل عينيك، خاطش كتريه لك في الاوهام، ولا ما نبغيكش تقعد في الاوهام بواسون، ياك. يليق تحل عينيك، يليق تكون جدي، يليق تكون واقعي، يليق تكون حاسم. سمعت؟ البواسون المراه يليق لها فام دو ميناج في الدار، انا نخبركم، ما تزعفوش يا. بواسون المراه تبغي تلبس، تبغي تخرج، تبغي لا فامي، تبغي العرضات، تبغي الخرجات، تبغي ديك، ماهيش تاع اللي كاع النهار وهي قاضبه الجفافه وتسيق، ياك حبيباتي. اللي يرسلوا لي على البواسون نقول لهم بلي عندكم 2020 ان شاء الله عام شباب، يليق ان شاء الله تبدلوا لي بروجي تاعكم، يليق تخرجوا كما قال لك للواجهه، يليق الا غلطتوا تستعرفوا بالغلطه تاعكم، سمعتوا؟ يليق تصحوا من حياتكم، ها، سورتو مع كيما نقولوا القارين تاعك ولا الانسان اللي يعيش معك. يليق تقعدي مع راسك وتشوفي شي الحاجه اللي ما خرجتش عليك تي وياه، شي الحاجه اللي خسرتي معاه، شي الحاجه اللي خسر معاك. يليق تهضروا البواسون شويه انت تعوموا في الاوهام، يليق تكون واقعي في لا ديسكسيون تاعك مع الزوج تاعك. يليق شويه تبدل من العقليه تاعك، يليق شويه تهتمي بزاف بزاف بالراجل تاعك. انت تستنى اللي يهتم فيك بزاف، بصح فاني اللي معاك يستنى في الاهتمام. يليق كيما يدير لك كادو ديري له كادو، يعرضك عرضيه، يلبس لك لبسيلو، يخرجك خرجيه، كيما هكا باش الدنيا تستمر. ان شاء الله البواسون تنجح وبروجياتك يولوا الواجهه، وتخرج من المشاكل تاعك، تخرج من الروتين تاعك. البواسون مسكين حنين بزاف ويخمم بزاف، من تصرى له مشكله يقعد يبكي ويقعد يخمم ويقعد انا علاه وانا منا وانا منا ويشكي لصحاب بزاف. ان شاء الله تخرج من هذه المشاكل تاعك، ما تردش قلبك، وان شاء الله مزيد من التألق والنجاح. نموت عليكم.